يا شباب اليوم نغادر ان شاء الله هذا الفندق ومتوجهين الارض الوطن، ويانا ابو هارون الغالي استاذ محمد، ويانا سجاد الوردة، ونقول يا الله ونتوكل على الله. عندنا جنط يا خالي، يا خالي جنط صعدناهن وهذا جحش الروحه، وين ما كان حاش الروح. الله راح نروح للعراق يا ابوي. وين نروح؟ وياي الاستاذ هنا استاذ الغالي البصراوي، راح نتريق ان شاء الله وراح مستمرين. ابوي هذا البوفيه وجابوا لي جابوا لي. احنا هنا باكبر مول موجود باذربيجان صراحه، شنو تريده موجود ما شاء الله، يعني كل شيء موجود. هاي اليوم احنا يوم الاخير يردون كرزات، فقلت اجيب لهم كرزات منا. هاي الكرزات، هاي الكرزات اللي قلت لكم عليها، شوفوها تعال هاي الكرزات اللي جبتهم. هذا مصطفى وياي مرافق. اكو اكبر من عنده هذا؟ اكو بعد. شو هذا؟ عملاق يعني. ها؟ واحد ما يلا ابويا هذا العملاق. اشكال شنو تردونه موجود، شنو اللي بنفسكم موجود، واحنا قدام. وليش الان هذا الباص اللي وراي يشوفونه بالجروب كله، احنا الان في وسط باكر متوجهين للمطار ان شاء الله. طيارتنا الساعه 7 بالليل ان شاء الله. واليوم والان احنا بباب المطار. طبعا احنا من الجروب انفصلنا لان انا ووليد فقط اللي قاصين على العراقيه. وتدرون انتم الطيران العراقيه كلش غالي، وصراحه انا قصيت عليه لان الطيران العراقيه طيران جيد ونواصل. هاي البوابه المفروض اطب من عندها لان هاي البوابه العراقيه منها قريبه على الجهه العراقيه. واكو قسم ايضا. عقدني الانتظار صراحه، الانتظار فتره طويله، يعني ما ادري احس هيك بضيق بالتنفس عندي. زوجني الانتظار يا جماعه الخير. بعد حوالي 3 ساعات يا لطيف يا شباب. طبعا قاعدين هنا احنا صالة الانتظار، واجانا استاذ مصطفى المندوب شركة ارض الزعيم. صراحة هذا الشخص اكثر من رائع، ويعني اني الان كلمة للتاريخ واحد يقولها. شركة ارض الزعيم قدمت لنا اشياء صراحة كنا نحلم بها، وتونسنا وياهم الغاية. يعني الفريق اللي موجود هنا بباكو فريق اكثر من رائع، يعني والله العظيم تونسنا. تخيلوا احنا طيارتنا تختلف عن الطيارات الاخرى، يعني احنا عراقيه وذولاك الطيران الادبي. الرجل انا قاعد هنا ما احس لان واحد يدق على متني، قفتت لن مصطفى قال لي شلون اعوفك انا اذا ما صعدك علي. لا اكيد هذا واجبنا طبعا، احنا نعوف مسافرين، وطبعا ان شاء الله غايتنا تكون سفرتكم حلوه ومتونسين، وان شاء الله تونستوا. لهنا انتهت رحلتنا الجميله ويا هاي عمو امير الغالي، اكيد هو اللي ينور السفره، وتقول له ان شاء الله يا رب كنا حسن الظن عندكم، وان شاء الله توفقتوا وتونستوا. والله تونسنا صراحه على راسي. ويانا ايضا الولد هنا حاضرين من العراق يوصل ان شاء الله بالسلامه. ما تقصر استاذ مصطفى، ما قصر. نورتنا وشرفتنا. المطار شوفوا نور ما شاء الله. هسه احنا لحد الان بعدنا بالمطار، بعد حوالي ساعه عن طيارتنا يا رب. الان صاعدين بالمصعد انا ووليد والاخ ويانا ابو طيبه، وهاي متوجهين ان شاء الله للقاعه للسوق الحره. واحنا بخدمتكم يا غاتي بعد ساعتين احنا بالعراق ببغداد الحبيبه، وراجعين للوطن. راجعين ما يرضى يطلع بالكاميرا. عكسنا احنا بالعراق تخلي باوع شلون هسه راح خلي قدمي احسن ما تنزحها. هاي حذائي تخليها هنا يشوفون. هاي يفحصها الجهاز، يفحصها. شنو هاي؟ هاي الثانية باعوا شلون؟ شنو ما اعرف السالفة انه ابويا داخل المطار. طبعا هاي هذا الطابق شوفوا بأسواق حرة باعوا. هاي ملابس يبيعوها، اي شيء تحتاجوها، قماصل غيرها، جناط، بلوزات، اشياء. صراحة مطار اكثر من رائع يابا. متوجهين للطائرة. صراحة رحلة كانت اكثر من رائعة، تونسنا، افترينا، استكشفنا بعض المناطق. انتظرونا برحلة اخرى. بس احنا هسه راجعين ورا هذا الفيديو راح نرجع ان شاء الله للبرنامج. يا شباب ركزوا على هاي الفقرة، راح نرجع للبرنامج، يعني البرنامج ان شاء الله نرجع. وهاي اكو عرب بالطيارة وصعدنا ان شاء الله. شباب هنا حاضرين. هاي عراقية رحم الله والديك. بصرة وين ما اروح لاحقيني لهنا جماعة. وهنا هذا البصراوي الثاني. العراقية قدموا لنا هاي السماعات، شوفوا الهيدفون
نخليها بقناتنا حتى نسمع. اولا تخفف الضغط علينا، وثانيا يعني شيء صراحه جميل. بالمناسبه شباب، اول ما تصعد بالطياره لازم تربط الحزام، شيء مهم انه تربط الحزام، لازم تربط حزام الامان. نواصل. غادرنا باكو يا ابويا، وحسرة عليك حقيقة في بعمل رهيب من اجل العراقيين. هذا الاكل العراقي اللي يقدموه بطل ماي، كيكه، سلطه، كيك بالنار، جبن، يعني مشكورين. خلي ياكلون ما طول خالط طيب. اخيرا هبطت الطياره، ورحم الله والدين الحكومه، ونعم الله على الطيارين، نعم الله على اللي قدم لنا الاكل. والله كنت جوعان بها صراحه، والجماعه مرتاحين هنا. وين راحت؟ اكو عرب بالطياره، اكو عرب بالطياره حقيقه. العراقيه شركه جيده، والان وصلنا بسلامه ان شاء الله، ما قصرتوا. طبعا وصلنا ان شاء الله المطار بغداد. الحمد لله على سلامتكم شباب. الله يسلمك حبيبي، الله يحفظكم ويخليكم ان شاء الله. انت تنشرنا تكررونها والله ان شاء الله قريبا جدا. يا الله يا ابوي. هلكت وعلى جنطتنا الان هسه راح ناخذها نلقفها ونطير. ابو علي بشرفه، نزلها ابو علي، رحم الله والديك. مشكور. وصلنا للعراق، وصلنا للمطار، والان احنا بالطريق. الان انا بالحله متوجه للنجف، لهنا راح ننهي هذا الفلوج. طبعا بالمناسبه الساعه الان، هاي الساعه قدامكم شوفوا، هالساعه مال السياره ساعه ب 12:48 دقيقه، ودرجه الحراره 6، يعني زين بارد الجو كلش. لهنا حبايبي قلبي ننهي هذا الفلوج. انتظرونا بحلقه جديده ان شاء الله. كان وياكم عمو امير. ها بالمناسبه قبل يعني هذا السائق كلب لي قال لي والله داموا 75 قطك فلا امشي متر، ونقرن ب 75 اللي عبالي ردت لصديق من اهل بغداد يضيفني، ما حد ضيفني. قبلون انتم هذا الحكي يا اهل بغداد. لهنا نوصل الى نهايه هذا الفلوج. اذا عجبتكم هاي الحلقه خلونا لايك، واذا انت جديد اشترك بالقناه. كان وياكم عمو امير، في امان الله.